جاي على بالكم شاورما على الفحم بنص القرية العالمية؟ تابعوا المقطع للأخير. مطعم عبالي خفايف موجود مقابل الجناح الإماراتي مباشرة، عنده شاورما على الفحم وخفايف جدا مميزة. باشا من بعد أمرك بدي المنيو كامل من بعد أمرك، الله يجزيك الخير. هلا جبنا أكلاتنا لفوق وبنحطهم. خلينا نجرب أصابع الكبة، هذا اختراع عن جد غريب. وحاطين هون دبس رمان، شايفين؟ بسم الله. هلا بتشبه الكبة الدراويش اللي بيعملوها بإدلب. كثير نجحانة معهم، كثير. ايش في عندنا هون يا ابو حميد؟ هلا كبي، عندنا كبي بس منظره غريب عجيب. شو هاي؟ والله انا حيران، التنتين طيبات، الاصابع طيبة وهي طيبة. خلص اشتروا التنتين. بيبقى عندنا اليالنجي. شوفوا لي اول شيء المرقه والدبس رمان، تعمل لي هيك بتغطى في الصوص. اسعاره جدا مناسبة واكلات طيبة يعني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا ساده الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.